الحمد الذي وعدت إنك لا تخلف الميعاد. الحمد لله إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أجارني الله وإياكم من النار. معاشر المسلمين موضوع خطبتنا اليوم حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. أقبلوا وانكي يا خن إسلاما إيقار ربي خي فرفد نبي خي بريدا سنرت نجيا رحمة أبو فد خطبة خي خن الراتي وجن قوة سنبر سيسو إفميزاني يا رب سبحانه وتعالى أقبليتي دي أقبلي سغي ودوك يرتيقوا يانغرتي ميزانا تستين رفنين درت لبوتي تنك وردو وسقوا يان قرماتا ستين رفنين درت. أولا عباد الله حياكم الله وبياكم وسددكم على طريق الحق خطائي وخطاكم ثم ونسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يرزقني الله وإياكم في دار كرامته إخوان على سرر متقابلين آمين اللهم آمين. عباد الله أبليتي أبلي سغية أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله دران درسي لبوتي يدرويتو تنافي تأتي في الله صدى ربي تنبام برباد دام سيغرتي من برهم درا دام مواس إسلاما نبي غين الراجل قبيخن وهذا قيا الراتي دام سيجل قبا من بر الرادار ومو صدى ربي تي صدى ربي وني دام سيجل قبا من بر الرادار ومو صدى ربي تيف صدى ربي تناتي دراسا مال دنياتي آخراتي وبلي والكي إذي تناتي تغرتي فوزا في الدنيا والآخرة إذي تناتي تغرتي ملكي غرتي الدنيا في آخرات صدى ربي تنانا الدنيا تلي ملكا وياه وبليس ربي إذي تناني غرتي آخرة تلي ملكا وياه قبل ربي. طيب حواس إسلاما ربي سبحانه وتعالى والله ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ربي سبحانه وتعالى ندام صدى إساتنا أكما ور خطاب خنن خنون در دبرت ربي صدى داجي إساني بالله صدى ربي دام نغرتي ور الزمانات اللي أن اتقوا الله إسا صدى چودا دام ربي سبحانه وتعالى صدى ربي تناتيتو واهم داون جمدورا إسي تناتيتو سنكيرا سنكي الدنيا تيز سنكي آخراتي زبليين نمني ربي صداتي قرتي فلم دبوك بكبار نمني ربي صداتي ركوهم درا فلم دبو خفر إنصاف له الله سبحانه وتعالى حيث يقول عز وجل ومن يتق الله يجعل له مخرجا. ربنا ما ربي صدات ركو إني غين سجرورا هم فرئيساته الله ميأكمت نمني تقوني ركت نجنكت لكن ربي صدات أخيتما ودعتي قلبي كلها ركما لما السجاجار دابتي قافا الله أكبر جو إيمان هو ربي إساد رجنك والله ربي سفر مليتاج أكسيت يرفر ما تعالى سنادكم حواس إسلاما وبلي سغي وبلي تدي. ومن أعظم علامات الإيمان الصدق مع الله ملتو إيمانات الرأي ربي خنا وجه بوانجراتو وقال ربي خنا وجه هاجران وواس إسلاما. نعم نمني قرتي لبو إنسان خنا قرتي قبرتش لبو إنسان قرتي وبلي سغي قبل أن يحاسب
guyaan fuula rabbii duratti qoratamu osoo isatti hin dhufneen duratti ilmi namaa kun gartee guyyaa gartee fuula rabbii dura dhaabbatuutu as deemaa beek أتذكر ذنب كذا وكذا وفي يوم كذا وكذا وفي ساعة كذا وكذا يا دور التغيي يقول يا ملائكان قبدي المنا ما غلا في الدين فلدر ربي لا يا دور التغيي دليل يكنا دليل هذا يا دور التيتي دليل يكنا دليل هذا المنا ما هم بقى شورا في علي قرج لكن كمان دو غرغدو تجري ورق ابيس انتاو ورق ابيس نجوب بلي تيتي وبلي صغير خلاص ودغرتي يوم فول ربي دابتني قرتمن هندوك من درك الرئيس قرچونا نبي سنرت درك ما واس اسلاما حاسبوا انفسكم كما قال امير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه حاسبوا انفسكم قبل ان تحاسبوا وصبوا يان قرماتا ستم من درك لبوتيتنا قربجي لبوتيتنا ودي قرجي مالي فرمتنا ما في اسم obboleessuma qorachuu malee qorachuu dhabne irrina imaanaati beek namni gaafa qorannaa namaa malee tasaa lakkise namni gaafa quba gartee gaafa quba tokko kanan nama qabdu shantu deebi'aa jaan gaafa irrina namaa lakkooytu keetoo eenyuun lakkaa hojjira yaali obboleessanii arraani imaanni xiyyata obboleessaan lakkeessi malee tiyya birraatti dhiisee arra imaanni kee teeta obboleessaa malee irrinuma obboleessaa malee eeguma obboleessaa malee eebii teessirraa lafa keessa beek kullu bani aadam khattaa wa khayrul khattaa'iin at-tawwaabuun ilmi namaa hundi dogongorooje hadiis al-qudsi ammoo irra caalaan nama dogongoree harka rabbi kannuje warra tawbaa fuula rabbi deebuuje arra nama yii dogongoraat mee haa jennu nama gartee eebiisa nama wajjin gattaa'ee haasa'u gartee mooyoo haasa'anoo ni mirqaanta galmee kitaaba keetii eebii teetii cufyaa achi baay'e galmee eebii obboleessaa fi diiban kitaaba obboleessaa gargar bani kitaaba obboleettii gargar bani hangam takka mirqaan hangam takka gartee si ooyine hangam takka gamman obboleessaa machuuf obboleessaa haasa'uuf eebii obboleettii haasa'uun hangam takkana anaa fi isin gammachiisa hawaasa islaamaa bakka kana keessa hanga baanutti milkiin keenya jirtu beek if qorachuu inuu jaan namni gartee rabbi gartee imaana kanneef namni fuuldura isaa rabbi tolcheef obboleessa eebii isarraa laalu qabaachuu qaba jaa sa'a eebii isaa obboleessaa wajjin haasa'u qabaachuu qabaa jaa obboleessa isaa fidatee arrama riqannaa hojjeeni mana gartee waa banatanii cufatanii mee eebii tiyyanan lakkaayu إيريا توتي تفولدين ريسين كيف خجل ما جاء الرقم يخين يخيل بيجرتي بليساسو إنو الران تناواس إسلاما أنا ما يجيت يرتب منفر أبي أبري أدمي به كن سيت وادين لما يجيت يركاو أبي المنا ما ترى المنا ما مدي يرتي وميجا فارورت المنا ما هون كم مجوني سايو اسمه فارس بربونا ميكا خيتين جيمو أتين كمبر خكنا أتين كم خكنا أتين تتكنا يوكنا يتة ستة رواجابر ستة رواجابر يو أما أبلي سلياتي أي بيكنا كبدا سريفت بيتن بيا كارا تشيز رابا خلاص الراجل جيرت له خناف أي بي أبلي سالا كاودرا كوبا ما كاودرا كوبا فيكاد إرنا ما لا كاودرا إرنا خيلك أني أريني إرنا الخلق باوي يا لبوتي يدفقلوا أتتحكم قبل أتي إرنا كنا خنا مسلم بين خرب بكوفا بيت خنفان كبدو جي لبوتي تبلكاوي طيب أيها الإخوة الأحبة حواس إسلاما من أراد النجاح يوم القيامة من نبيات قيامان نجيه بوفر فليبدأ الآن بمحاسبة نفسه أما نبو إساق ورچوها جل قبوجي من نبيات ونجيه بوفر بعد الريوني فينا الكباسة نمني آخر نجيه بوفر بعد من نكون قوتوا الكباسة بيه لكن حواس إسلاما نمني آخر نجيه بوفر بعد يا أهل الشركة يا الرسول ميديا وقال لي سنينك وبنسي سنياتي سوشال ميديا كان كومباي اولباتي بوزين يرانيم توبه سوشال ميديا كان كومباتي اولباتي وانا جاي باكر ورا يرنا
نماتي تقبا لكوابل ورا فيسبوك قبا إرنا نمار رزرم مريا تشابل ورا أي بيجار ساجارتين وين ورا سجان سوشال ميديا قبا ندو لا حول ولا قوة إلا بالله مالي دوان نكرا دروتا بوبي مالي دوان نما نكرا دروتا سوشال ميديا قبا إرنا وبليسا الباس دروتا سوشال ميديا قبا إرنا وبليتي الباس أنتي الباس بر من ستر مسلما في الدنيا ستر الله يوم القيامة أي بيتك وبليس الراجر من يوبليس إيسا سرت ستر آخرتك يا جبا سرب إيسا ستر يك سرب بن واسطروا حواس إسلاما من حاسب نفسه في الدنيا قف حسابه في الآخرة لم الدنيا تي لبو إيسا قرتي آخرتي قرنا إسرا لا فتيجا آخرتي قرنا سرا لا فتواف أسل لبو تقرتي وبلي صغير قرمات يسي جبيس بركما نمني أمه ومن تركها اشتد عليه الحساب نمني الرب وبلي تيتيا لبو إسا قرتشو فرا لكس آخرتي قرنا نسجبات تيجا آخرتي قرنا نسجبات تيجا نعم وبلي تيتي وبلي صغير وكل ساعة تمضي تقربك إلى الآخرة سأوما جرتي سوسو جلتنا هندا إلمنا ما أخون جرك أبريت تجاو جراجا مثلا هنا ما كان أقرب ببري يرو جرتي فترة أركا كيسابوت فني في أما خمين لك أبريت ياتين أما يتو أما الرلي بودو قرى كارمان جمعة سنمسني أبريت الردي أما الرلي بورو أبريت الردي أما وبريتي دي وبريسني طيب أين الذين مروا القصور ما وري نجوا يا سيدنا الإنسان قبل دياتن وريك الله كف وريك عندنا كابين يكف وريك عندنا بيجي بلشاتو وريك جاجين بيجي تنا أركي إنسانية ترى أينهم ما يا سيدنا الرب تراني سنتي أبيه مسجد ما سندر كنا جافة دخان كم كايا مواتين جرتا دخان من خنا وتبان من خنا جافة ميران نكون تلفم مينا ما جافة ميران نكون تلفم جي وركبا سوي هنجي بيتو أينهم ما يفهم أي سجن تديرتي مسجدك على صلاة جزاتو أينهم ورقرتي نجاو من أخابورا قالوا مسجد لكم بوري ساكوتم قالوا مسجد لكم جارمو قاتي نساتي مسجد لكم قاتم يرتجل تورمي أركابات أينهم أي سجن كلهم رحلوا من الدنيا هندي إنساني فيتن شراري إنساني دولي أي سجرا تراني جرا أين الذين جمعوا الأموال ورق أبين يونيك أبتشاتو ورق أرتين قدام توفيتو لمدالات نرى أي سجرا مبليا ما لبوتا يفروا قواتل أين الذين ضحكوا طويلا والرجلون إنساني خفلتو أي سجرا والرجلون إنساني نمخو فالشيشو ورّي يرو إنساني فرانكي دلقاتو أينهم أي سجرا كلهم رحلوا من الدنيا هم دي دنيا قد قالوا ترى لك سنجرا كلهم تحت التراب دنيا جنجرا إمام المسجد هنا يسجر مؤذن المسجد هنا بالي يزال أي سجرا أينهم علي كان من بين نجر عليهم رحمة الله حاجة ابن كيس من بين نجر عليهم رحمة الله مئات بيت حاجة كرنا من بين نجر أينهم حاجة وظيفة أي سجرا ور مسجد غير تجاهلاته أينهم حواس إسلاما كلهم رحموا من الدنيا باليوم فتجري انقطعت لهم الأعمال لكن وجيسانية فجرة قلوا وجيساني مسجد الإنساني دائما وبكى الحساب وجي لسان لك إنساني دائما قالوا إنساني لي أبا إنساني بالله حساب إنساني ربي إنساني الرها سلبس أنا في إنساني الله ويا سر دين ورجل تجلاه بفتدين رب واتاسه حواس إسلاما يا عبد الله ويا عمة الله يا جبت ربي يا جبت ربي ترتك كيف في التبسمه حاسب نفسك قبل أن تحاسب وصدق يان قرماتها ستمرك لسين دورة تلبوتي قرر كيف مع نفسك كل ليلة هل كانوا
الله صلاة هنقم صلاة تني صلاة ربي سر الرجال صلاة ربي الرجالة هنقم تكسجن ربنا ينتجي هل غلت بصرك عن الحرام حرام الراجل يميك ايزتيك كبت بليسو حممتك ما يجي حرامي رب الله رناجي انا اتيتك قبل حممتك بليتي بليسري هل بررت والديك اباخي حالتي في طولتي مي ارمني على طول مي نمني الرب طول بريا بليسري انا على طول رب تراب بريا بليتي انا ما ابا على طول رب تراب نما عادا في أبتي حماتي أمو بودين إنساني حماتي كبكبا هل أخلصت في أعمالك درجاتك كل ليستين شكرا كل لينة شكرا كل لينة درجاتك يكون كلنا نندم تكدجين سجر درجة آخرة هل دعوك الخير صلاتك هندم تكرم يا أمتنيت وأن برالك كاودو هندم تكوب إذا كان خبتي خير سجر درجة عبادات أسيام خير ما في تدلين يتحكم عباد الله واعلموا أن من حاسب نفسه في الدنيا أراحها في الآخرة بيغا وبليان كي يكاكاري نمي الرلق بو إساق ورماتا الخوكيك أبي الدنيا آخرتي حفورة فرة تاجا ورا آخرتي حفورة فرة ربنا واتاس الدنيا دي نمي لبو إساق جلبوي حرام الرا حلال في حلال قرقب باسوران نمي لبو إساتنا بك ربي جبراك أبي بك غرتي ربي جالتنا به آخرتي هفور فرطا جان طيب حواس إسلاما ومن غفل عنها أهلكته يوم القيامة نمي أمو فر لك سنبو إساك ورچو إني آخرتي هلاك ما جاء الدنيا ينبو تيك ورچو لكستي آخرتي ورحل أكمتات أمو نمو يوال آخر الدنيا تي لبو تيتنا قرماتا حفورة يسيد وركتي آخرتي أكلمو حفوه فرطو تاجا نبليتي ديو بلي صغي طيب حواس إسلاما رب سبحانه وتعالى قل يا ما يومئذ تعرضون قل يا سنمو رب فولدوني في دماريك قل يا قرتي لا تخفى منكم خافية قل يا قرتي دلقان تين رب الرانوخ اللسن قل يا قرتي قارين نتدلي بدين نتدلي تاخبات دلي تقرتي نماوج دلي تالكن دلي تقل يا دلي هند قرتي رب فولدون أبطوتو أزديم الجروب بلي تديو بلي صغي كم من ساعة ضيعناها في غفلة ما يرونا في أتي حد يجيسن لك عيني يرونا في أتي قرتي كنوب بليسن هنگمان كم يوبليون سعنا في اسم بلاش بليسن وكم من ذنب دلي ما كتمنا في أتي قلبي تينان قراتهم سنوب بليسو بر قلبي نماتم نقراتهم كي أكبر الله فانوسات ترويتي بر أما قلبي تيني والنيسي بري والنيسي كل يزو حديث القرآن عبادة رب ليكي يكالي طيب وكم من مظلمة للناس مين ما ميكا ميكا خنا في اسم مين خنا في اسم الترور خنحك أيسا لوركن خنك أيسا سامي نما ميكا ميكا خنو تسامي خن قرتيك أيسا خفو لسرم دي بسنيف أكسل الله لنا في اسم الرب تلك مواس إسلاما ميوان بلاتين أنا في أتيغنك الرجل دانيا بياتو قص قرات شراف ديما وان عندها ما قرتي برنا وان دني برنا أركترا أودي سيقول ويا ديما يوسين جان قيام باللمن تسيك أبني كوبي أكم تاسي منافق ورقات يرتون دبكة يرتون دبافنت صندوق أون دبتينه ورقات ينولي كمنه ويا سريف كوبوي يوان بياد أننا بتشسوارا كقنبوت اللي تاك أكا قرمات رورا لا في زيونة تيركن لا بريين ويا خجرتي دانيانا ما تيفو ويا جرتي منا مرتي يا شودنت رجع كوبيفا ورقالي الدادا بكيسين جتوني باب بورو جرتي مالين كبت بلما كبت تبا بلما منا مرتي تي كبا حيا मैं मना मूर्ति अब दुनिया का नाम उठा को पोईता गुज्जा दान्या करते रहमान की दान्या गुद्दा संतुर आप बतूफो मार को पाई मालिक करते को पावरम दान्या गुद्दिच मोती मोतो तादरो गुज्जा आप बच्चू दे मुसलिम मार्ति का शुन्ने यादिन हगा करते मना मूर्ति आप बच्चू हगा करते रगाचू गुन्ने था को पे बच्चू ओली गफीजू दान्या करते दान्योता ربي قد جو يرى بتصريف ما عرف يادين بريتي وبلي صغير خنا برتي انا في اسم الله
والروان دقي فيض من ربنا هاتايسو بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ورفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وقولوا قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن أتباعهم ومن والاه أما بعد حاسبوا أنفسكم على الصلوات حواس إسلاما صلاة الرتين ربوتين سنقردا صلاة الرتين ربوتين يعبرون نافيس صلاة سنقوتن يروا إسات الرتين خشوعا سجن أكرب الرجالة إبادة الدفن يا واسغين حاسبوا أنفسكم على الأمانات أمانانا منكم جبيسني أبانيني بكيسين فكاتو خيني حاسبوا أنفسكم على ألسنتكم حواس إسلاما يا أبليتي يا أبليسغي الرب خينتي فني الرب خينتي فني خيجي مرة الرب تيفني نمو الدين الرب تيفني يا سبحان الله وكم غيرة أكلت لحوم الناس نموميك أنا من فون ما ناتجو نموميك خلفون بليسا ناتجو فون بليتي نموميك أن ناتجو الربخ إن حمراتي فن حاسبوا أنفسكم وبلي وكي لبوت ياتي فن على أموالكم كابين خيسن الرت لبوت يسنتي فدا أم من الحلال أم من الحرام أبني قرتي الرأي أركض يخون قليلنا قالوا جرتخون إن كمين كي يخون حرام الرأي مو حلال الله حرام الرأي قرنا قد جيسنا واسا إسلاما بلغان تيتن بلغا حرام متعالى طيب حاسبوا أنفسكم على أولادكم إلمان كيسن الرتي من بوتا يسن قردا إلمان كي دين الرقود دي سجرتا أكاسي ما يفين قردين ما كي غيسو القرقل يفقرد نمي وبليسي وبليتي عباد الله فالآكل من راتب نفسه آكل ما يجون نما غرتي رب الديات وبليين نما رب الديات يوم يغرتي رحمة إسات الرنفقي فمبيت والمغرور من غفل حتى فجع الموت دقما نما يجون نما غرتي رب الراتق ميليه هند دوتي دينغتا دفتي مناغت إسا شرويستك نما عبادات دقتي وبليسغي وقال الرسول صلى الله عليه وسلم ارجمان كيسن بريدان الكنجة الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت وتمناها على الله الأمان وبلوكي عاقل ما يجون نما قرتي وان دوا بودا وان برو يسفا يدو أما درقيجي نما أمو دبانا ما يجون والعاجز من أتبع نفسه هواها نما فريد بوجل ديمي دبانا ما يجون هم قوايا وخاتقمان ما يجون نما فريد بوسا جل ديمي وبليتي دي وبليسغي أكسي وجه النجية خرب الراقاب بورت النور عليه جنة وبين سيناجا عباداتك كنتم خطك كارب بالذكرين خطك كادر تي استغفارا قولين جنة وبين سيناجا أبو إسلام من خيسجا كله وإذا فسد الجسد كله فانت كاتو كوج رجك عمل من آخر خيس سنقلبي فانسولو قودولي قامون دا تولاجي لا تبيده دي في طرفك أكد بچي ويسمي گرگر فقال اے اسلام من کیسے اسلام من تے تخیسا سا گبا غیمان توچن امو گافا فون کے خطکان کیسا سن تولے اوبلے تیتی اوبلے سغی گبال کیتی سن تولے چخیسا گبا ربی نواتول حواس اسلاما لبوتے تنو قرچون ورباد تا من حاسب نفسه بصدق نمي لبو إسا قرچو برباد خرا أفري واللانم لبوتے نگا دگلو آخران والله چستدر نمي قرچو بربادي خرا أفري إني واللانم إني تكفارا الرجوع إلى الله بالتوبة الصالحة ربي توبة ديبورا قاف توبة كله قال ربي خيتي ديبت وبليتي دي وبلي سغي لبون تيني واللانم تدبا وما قبادو إني لما فا وملازمة الاستغفار والذكر استغفار